بيتبول. يلا افلت الباب. هو يعضني انا ولا؟ افلت. افلت والله خطر الكلب. افلت. يلا افلت افلت. يلا روح كمان مرة. تعال هيك. هذا أول تدريب للبيتبول على الإيد. يلا يلا افلت. افلت. حبيبي والله مش مزحة معك، بكبس الايد طلع الفك تبعه، بس بديش اكبس هان، احس بالايد. يلا اسحب اسحب. افلت. بيتبول. يلا بيتبول. افلت افلت. والله تدريب البيتبول صراحة انه خطر. لما عض هين حسيت العظم تبع الايد من جوا بده بضغط على ايدي. خلص بكفي اليوم هون.